السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا صراحة موقع جيد، ميكس كيت. هذا الموقع للمؤثرات الصوتية. فلو مثلا كتبت كلمة ولا تدري، لا تضغط لا تكتب شيء، تروح هنا أيوة تحت، شوف تحت ميوزك فيديو، خليك من الفيديو. تعال عند الساوند افكت، المؤثرات الصوتية. شوف انيمال، حيوانات، هيومن صوت انسان، نيتشر طبيعة، تكنولوجي، عندك هنا وارفار، عندك طال عمرك هنا افتر افكت، اوديو، مدري ايش، كول، انستغرام، وبينر، ستونز. خلينا بس مثلا، اصبر نشوف هنا. هذه اغاني هيب هوب وذا. هنا عندك، خلينا نشوف باك جراوند فيديوهات، نشوف لحظة. طبعا كيف تعرف ان الفيديو مجاني ولا مثلا يعني مدفوع؟ ادخل على الفيديو نفسه، شوف يتحمل، تقدر تحمل منه. وش الخلفية التعبانة هذه؟ لا يا عمي ما نبغى ذي. فاينل كات برو. طيب نرجع، خلونا على الصوت، خلونا على الصوت. وليكن الصوت مثلا مضحكة. شوف الصوت. طيب بعض الأصوات تخليك تضحك والله. ويتشو. هذا الصوت ذكرني بأحد الألعاب. كرتون فريندلي كيسس. هاي صوت ايش؟ صوت طقعة ذي. طيب كلام فاني. عرفت هذه. موقع جيد والله العظيم. في موقع ثاني اسمه فري ساوندز، متعب يا شيخ، يبهذلك من الجوال. الله أعلم كيف يطلع من اللابتوب، لكن من الجوال متعب. هاي طلقة صغيرة ذي. طيب خلونا نترك القسم المضحكات الافكت، خلونا على الافكت. يقول لك هنا ادري ايش، صبر. ايوه في تكملة هنا. كلاسيك الرام. بس جابها الله سبحانه. الرام انا ابي هذه. اي والله.
وبعد تتعلم انجليزي، بعد تتعلم انجليزي. اللي ما يعرف انجليزي يعني في هذا الموقع بعد يزيدك. شوف يعني هنا يرزوم مدري ايش، الرو مدري ايش، كرتون توي. عندك هنا مثلا والله فاستنش في شاقة ذي ولا ايش؟ فلوك اوف ويلد مدري ايش، جيسي. لا جيسي هذه اصوات نوارس. فوت ستيبس انترو كيبورد واحد يكتب في كثير عاد. خلونا على الرام. شوف الرام ساد جيم اوفر سيك مان مدري ايش استوديوم. موقع جميل صراحة والله. تيك توك كلوك تايمر. اصبر. طيب شوف خلونا نطلع فوق على البحث ونكتب بس بسم الله الرحمن منبهات واستمتع الحين. كلاسيك هذا شو سمعناه؟ أتحداك تنام. أتحداك تنام. الرام كلوكس بيب. هذه لو تشغلها بصوت عالي عند الطيور. طيب نشوف هذا. هذا حق البنك المزعج. هذا يعني لا انا بالنووي هو صراحة اللي يطرد. لكن ذا والله قريب منه. كيوت كت. طيب كويس ما راح. اما رجع من البداية من فوق. طيب نروح لاخر شيء تحت. نفس حق البنك. اصبر. في واحد حق المحطة النووية. لا تقولي بستارت ولا دعاية ذي اعلانات.
طيب دقيقة كيف نرجع؟ جيت انليمتد. استنفذت طيب ما في مشكلة. الظاهر لازم لحظة اصبر. يقول الاشتراك الإبداعي الوحيد الذي تحتاجه والله صراحة الموقع جيد والله، الخالي من الحقوق الملكية. والله الموقع صراحة مبدع، ما توقعت انه بالابداع ذا. خلينا نشوف هذا تابع له ولا ايش قصته. يلا النايم. طيب هذا متفرع عنه. اصبر جيت انليمتد. طيب صراحة الموقع مبدع والله. يعوذ بالله من ذا القمار. بيه صوتي ما ادري ليش حبيت ذا، خلاص روحت. لازم تدخل عليه فوق ثاني ولا تشترك. على كل حال انذار سفينة فضاء. طيب هذه انذار عام الشارع. هذا مزعج. في انذار انا بسمعكم اياه الحين. اصبر. منبه باخرة. يا رب. منبه باخرة. ستريم الرام ما ادري كيف تجي، ولكنها وليكن نحول الانجليزي. راحت الترجمة. طيب عطنا هذه. لا يا اخي مو الرام العادي. لا ايوه هذا. يا هذا البحث اللي. طيب ابحث في التمبل مثلا يعني. خلاص من دامك ازعجتنا على التمبل ذا خلاص يلا. ايوه بريمير برو. لا هذا عرفناه. ايقونات ما ادري. اظن والله اعلم انه لازم تدخل عليه من تشوف بعض الاشياء اللابتوب. بعض الاشياء اللي ما تنضغط يجبرونكم الا تروح لللابتوب. مختارين عربي. طيب قفلينها. طيب نيتشر طبيعة. الطبيعة لا مزعجة صراحة. ستروم
وهاي المطر. عندك هنا صوت الله ما ادري كيف تجي. ماشي. كاميرا، كليك، كلوك، كيبورد، درون والله صوت الكهرب حلو صراحة. خلونا نسمع الكهرب. لا ضغط عالي. عطنا شيء. هذه الأصوات بس عطنا شيء أقوى منه. يعني والله الواحد يفكر جهنم ايش نوع الكهرباء اللي فيها. يا ساتر. ايوه يا حبيبي ضغط عالي ذا. للأسف يا اخوان والله العظيم كثير يا اخوان من الناس ما يدرون ان اسلاك الضغط العالي قاتلة. تخيل ناس رحمهم الله سبحانه وتعالى قاعدين يلعبون على اسلاك الضغط العالي. بالله تخيل 3 مدري 4 متعلقين بيدينهم على الأسلاك نفسها، ومن رحمة الله فيهم إنها كانت مفصولة يعني مين شغالة. اي والله. ما يدرون. هذا ذكي رفعها وسوى لها شيء اسمه ليمتر وثبت حددها. هذا مسوي له دخول تدريجي. سبحان الله الخالق العظيم. على كل حال يا اخوان هذا يعني ما اردت يعني تسليط الضوء عليه. خلونا بس نطل طلة سريعة كذا على الفيديوهات مثلا يعني 4K يقول لك نشوف يلا. وهل مثلا يعني يلا أرنا يا أخي بسم الله. ها ما احنا شايفين شيء ظلام يعني. والله مصوع الفيديو ذا والله الظاهر والله يستاهل. والله يستاهل اقسم بالله. والله إن فاتو. هذا تدرون وين ذا المكان؟ هذا والله تعالى أعلم في أمريكا الجنوبية. هي الأشياء المناظر هذه يعني تبارك الله رب العالمين يا أخي. داونلود بريفيو مراجعة الداونلود. شوف لا خلاص عندك هنا يعطيك وش اسمه كار درايف. عندك هنا كريمة ايش كريم رود. طيب خلونا نسوي تجربة. كم الأسعار في الشهر؟ $16. يعني كم $16 هذه؟ 16 يعني حدود 50 ريال كذا.
والله معقولة صراحة مع إذا كانت الجودة مثل اللي شفتوها هذه. تركب عليه قرآن والله ولا أحلى. طيب سناو ماونتن جبال. عندك هنا صن شمس ادري ايش هذا. من هو النفسية ذا اللي بيحمل مقطع فيه زحمة سيارات؟ طيب خلي ها سيرتيفي كوليكشن. لا خلينا من الكوليكشن بعدين. خلونا نضغط على كلمة جبال. صراحة الجبال لها طعم. اي والله. ايش اسم الموقع؟ انفاتو. الظاهر يا اخي الموقع هذا كأنه امريكي جنوبي يا اخي. يا سلام يا سلام يا سلام. جبل فوجي. امازون. لا amazing green of mountains. يعني يقول لك تراكينج أكار. تتبع السيارة فوق الجبل. يلا نتبع بسم الله. والله الظاهر نروح في رحلة حلوة كذا. شوف وحاول تفكر انت تفكير كذا ابداعي. ها تشتري لك طيارة مسيرة هذه وتسوي مثلهم وتصور مقاطع هادية كذا حركة بطيئة وتبيع فيديوهاتك. هذا رقم 2. الموقع ذا صدمني والله. اي والله دخلت على موقع قبل لكن ما عجبني هذا صراحة. وبعدين جودة يعني جودة الفيديوهات عالية جدا. خلوني اوريكم شيء بعد ولا خليه في فيديو ثاني عشان ما نخلط الدنيا في بعض. خلنا نشوف اللغات اللي عندهم. عنصرية ما في عربي. شوف فرنسي. طيب خلينا نشوف خلاص كذا واضح. خلينا نشوف أصحاب القناة منهم. يقول لك هنا انفاتو إليمنتس. كان أمريكا الجنوبي ذا. الله أعلم. شوف خلاص خلصنا من ذاك الموقع. ها هذا صاحب الموقع ذا مبدع جدا اقسم بالله. أوريك شيء هنا بس. الرجل هذا داهية. لا مو خلينا نشترك فيه. يلا فعل الكل. خلينا نشوف الشورت اللي عنده. هل عنده بث شروحات؟ عنده قائمة التشغيل. شوف عنده قائمة التشغيل هنا. أبديت فوتو كلر هيومن صراحة يعني يحتاج لها يعني طول نفس وبحث هادي. طيب أنا جاي هنا عشان فيديو من الفيديوهات. هذا الرجل مبدع جدا مبدع صراحة. ولكن يعني يحط موسيقات خفيفة كذا
لو يتركها سادة تكون أحلى. على كل حال هنا 4 مصادر مجانية للمؤثرات الصوتية، تحتها 5 طرق لإخفاء سر انخفاض الجودة. أنا جاي عشان هذا الفيديو. من اكتر الاسئله او الشكوى اللي بتجيلي اننا بنتلخبط قدام الكاميرا وبننسى الكلام وازاي نكتب سكريبت او نص. كتير منكم اكيد بيلاحظ ان بعد رفع الفيديو على اليوتيوب مباشره بتكون جوده الفيديو اقل بدرجه ملحوظه بالمقارنه مع الفيديو الاصلي. ده غير ان في الشهور الاخيره في حلقه عليه اكتر من اكبر الساعه لازم اليوتيوب يعمله اليوتيوب يعني. وفي نوع ثالث جديد وهو AV1، لكن ده لسه مش منتشر بشكل واسع ومتاح بس للقنوات الكبيره اللي مشاهداتها ومشتركينها بيعدوا ملايين. فاحنا هنركز في كلامنا على اول 2. وفي نوع ثالث جديد اليوتيوب بيعتمد بشكل اساسي في المعالجه والضغط دول على نوعين من الكودكس او تقنيات الترميز للفيديو، كودك اسمه AVC1 وكودك تاني اسمه VP9. وفي نوع ثالث جديد وهو AV1، لكن ده لسه مش منتشر بشكل واسع ومتاح بس للقنوات الكبيره اللي مشاهداتها هذا خط وسام بيعدوا ملايين. فاحنا هنركز في كلامنا على اول 2 بس لان هم دول اللي فيهم اللعب كله. تعال نشوف بسرعه ايه الفرق بين الاثنين وعلى اي اساس اليوتيوب بيستخدم ده او ده عشان نفهم ايه سر نقص الجوده بعد رفع الفيديو واختفاء بعض الجودات وكل الكلام ده. فتاكد انك حطيت اللايك الجميل بتاعك، ولو مش مشترك في القناه اشترك وفعل الجرس على الكل عشان يوصلك جديدنا اول باول. خلينا نفترض انك بترفع فيديوهاتك بجوده 1080 اللي اغلبنا بيرفع فيديوهاته بيها. اللي بيحصل في الحاله دي ان اليوتيوب بيعالج الفيديو بكودك AVC1 بشكل مبدئي، وده عشان الكودك ده بيقدر يعالج الفيديو بشكل اسرع وباستخدام قدره حوسبيه اقل، وبالتالي الفيديو بتاعك يكون جاهز للعرض بشكل سريع بعد الرفع. لكن في المقابل كفاءه الضغط والمعالجه بكودك AVC1 مش اعلى حاجه، يعني هو بيضغط حجم ملف الفيديو لكن مع فقد ملحوظ في الجوده. الى حد ما كلام منطقي، انت بتاخد سرعه في المعالجه بقدره حوسبيه مش كبيره لكن على حساب الجوده شويه. الحاجه بقى اللي بتحصل في الخلفيه وكتير جدا مش بياخد باله منها او حتى ما كانش يعرفها اصلا، هي ان اليوتيوب ممكن بعد شويه وقت يعمل ترقيه لمعالجه الفيديو بتاعك باستخدام كودك VP9، اللي بالمناسبه هو كودك من تطوير شركه جوجل نفسها. المميز في كودك VP9 ان كفاءته في الضغط والمعالجه اعلى من AVC1، يعني هو برضه بيضغط حجم الفيديو ولكن مع الحفاظ على مستوى اعلى من الجوده. خد بالك الجوده برضه بتقل لكن مش بشكل ملحوظ زي في حاله كودك AVC1، بس عشان كودك VP9 بياخد وقت اكتر في المعالجه وبيحتاج قدره حوسبيه اعلى شويه من AVC1، فطبيعي الموضوع بياخد وقت شويه عشان الفيديو بتاعك يكون متاح بيه. لكن للاسف في عامل تاني مهم غير الوقت بيتحكم في اذا كان الفيديو بتاعك مؤهل اصلا للترقيه لكودك VP9 او لا، وهو حجم التفاعل على الفيديو بتاعك. لازم الفيديو بتاعك يحقق عدد معين من المشاهدات، العدد ده مش معروف بالتحديد ومش معلن من اليوتيوب، لكن من ملاحظتي الفيديو اللي بيعدي 400 ل 500 مشاهده في اول يوم. يعني سياسه اليوتيوب صراحه يا اخوان شو اقول لكم، بس فيها خبث على كيفهم. فيديوهات يرفعون الجوده، فيديوهات يقللون الجوده، فيديوهات مدري ايش. على كل حال سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.